ما كيبقاو فيا غير الدراري والرجال. وعلاش بالسلامة كيبقاو فيك الدراري والرجال؟ عام كامل هو يحلم بالعقارب. العام كامل وحنا كنحلموا غير بالحناش والعقارب. زيد. كيجي حتى لرمضان. وكيوقع في رمضان؟ السيناريو كيتقلب. علاش كيتقلب السيناريو؟ ما فهمتش. اش منك يا غوادالوبي؟ اش منك يا جورجينا مرت كريستيانو؟ اش منك يا ماريا سيليستي؟ والله العظيم شوف هاد النويطه هادي انا متفق معاك. العام كامل تتفكر غير في الحناش وفي المدرسة وفي الروينه، كيجي رمضان كتولي كيطيحوا عليك شي احلام، راه والله حتى تنوض غدا تدوش. والبنات. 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 سمعوا ليها مزيان البنات. ودابا عاد كنقول اش غندير للغدا، اش غندير للغدا. لقيتي بعدا دابا ديري في الغدا ولا والو؟ كنقلب في الفريغو ونلقى عندي الحوت مشوي. ها هو. الحوت المشوي في وسط الفريغو. علاش ماشي داك العجب نشوفو. ماما ماما، واش منهم بعدا هذاك الحوت؟ سردين مشوي ها. سردين مشوي ها. سردين مشوي ها. وهاد السردين مشوي ها ديالك ما فوقاش هو في الفريغو؟ سردين مشوي ليه 4 شهور في الفريغو. والله يا اختي 4 شهور في الفريغو مالنا اختي، لاش عليك اختي هادشي كامل. كون كانت مرا حامله كون بقات لها دابا 5 شهور وتولد. 4 شهور في الفريغو او ومشوي من الفوق. انا جبدتو دابا عن فين غادي يا خوتي؟ باغيك سيري داك الحوت دابا. شوف شوف جينا من الاخر، داك الحوت شنو بغيتي ديري بيه؟ غتاكليه ولا شنو غديري؟ غيتطلق وغنتغداو به. ها ها اللي قلنا، ها اللي قلنا، ها هي بغات كتخليه تطلق باش تغدى به. على الله ديك المعدة كيفاش غادي 4 شهور في الفريغو. ويلي غندير اش غندير وانا نمشي للفريغو وانا نلقاه. ها ها شفتو ولا ما شفتوش؟ ها الحوت مشوي في الفريغو 4 شهور. 4 شهور. ها هو ليه 4 شهور هاد الحوت مشوي. ايه شفناه 4 شهور هو في الفريغو حوت مشوي. ايه السردين. السردين. السردين مشوي في الفريغو. السردين 4 شهور هو في الفريغو. اليوم غتجبدوها تغدى به. من قبيلة هي تتعاود فيها، حتى انا كنعاود فيها، اش غنخسر؟ وعندو 4 شهور في الفريغو. عندو 4 شهور في الفريغو. حفظتها ولا مازال؟ نعاود لكم الفيديو باش تحفظوها. وعنجبدو دابا. اش غتجبدي؟ غنتغداو به. غنتغداو به. صافي صافي سمحوا لي والله ما نعاود. صافي. مال شعرك ديما واقف. راه بصح مال شعرك ديما واقف. خدام sécurité. خدام sécurité. علاش ديما شعرك واقف؟ خدام sécurité. هو بعدا داها في خدمته ما حاضيش البشر. مسكينه شافت ليا الضحك. اي وحده كيكون شعرها حرش كتبغي تبرد على راسها كيقول لك هو ديما واقف خدام sécurité. هو بعدا داها في خدمته ما كيديهاش. نوضي نوضي يا الشطابه نوضي. 1 2 2 3. حيد حيد يديك نشوفو. 3. شفتش انا في حياتي باش يطلع لي هذا الفيديو. كدور في راسها وفي شعرها زعما شوفوني ها انا زعما تراني وليت شي زابوغوسا وليت كتشبه الكوريين، ها وليتي كتشبه النبك. كيجي نضحك نبلوكي. شنو هو الراي ديالك دابا في راسك انت؟ كوريا. هاي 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 هاي. كاين الكوري وكاين الكوني، انت هي الكوني. اش كتشوف؟ كنشوف فيك انت. اش كتشوف اخو؟ راه قلت لك كنشوف فيك. شنو كتشوف؟ اش كتشوف؟ فين غادي نشوف مثلا؟ فين كنشوف كمارتك. كتشوف الزين. هاي الزين ودي. فين هو الزين؟ انا ما شفتوش، انا ما شفتوش. شفتو نتوما خوتي؟ انا ما شفت والو. ما كتضحكي مالك؟ مالك كتفرنسي علينا هنايا؟ مالك مالك فين هو الزين؟ فين؟ انا ما شفت والو. انا بالرجوله وما تكذبوش. ما غاديش نكذبوها. شنو بغيتي عاوتاني؟ واش ما جيتش كنشبه الكوريات؟ كوريات؟ انا داش من الكوريات. ها هما الكوريات اللي كتشبهي ليهم، هما هادو. هادو هما الكوريات اللي كتشبهي ليهم. شوف شوف. وانا كنقول هاد الفيغورة فين فايت شايفها؟ هي ولا ماشي هي؟ يوهاسيو. يوهاسيو. عمرك شي الكوريين كيهضروا هكا؟ قالت لك كورية. هضروا الهنود اللي تيهضروا هكا. زندگي باندك عليه. ماشي الكوريين، هي الكورية. ماشي كورية، الكورية. هادشي اللي كاين الخوت. Peace عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر وما تنساوش تدعمونا ب like ومتابعة. سلام عليكم.